السلام عليكم، ازيكم يا جدعان؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بس في خير. النهارده هنتكلم عن ماتش منتخب مصر ومنتخب بنين. نتكلم عن كل حاجه في الماتش واللي حصل في الماتش. الحمد لله كسبنا 3-1 بعد ما رحنا اكسترا تايم. الماتش الصعب هنتكلم عن كل حاجه في الماتش. شوف تحب تشرب ايه؟ شايك، قهوتك، اكلتك؟ يلا يا معلم، عندنا حلقه لوز اللوز. نبدأ نتكلم بقى عن الماتش. النهاردة المنتخب حسام حسن نزل بتشكيلة كويسة. نزل بمحمد شناوي في حراسة المرمى. رباعي خط الظهر كان محمد هاني ورامي ربيعة وياسر إبراهيم ومحمد حمدي. خط النص كان حمدي فتحي ومروان عطية، وقدامهم صلاح وتريزيجيه وإبراهيم عادل. وفي الهجوم مرموش. طبعا هي كانت بتتقلب 5-2-3. كان بيبقى حمدي فتحي بيقوم نازل، بيبقى هو تالت الدفاع، وايه بيطير الباكين. خطة كويسة نزلنا بيها اول الماتش كان ضغطنا. اللعيبة كانت تحس ان هي نازلة مهزوزة. منتخب مصر النهاردة اللعيبة كانت نازلة تفهمش مالها، كانت نازلة في اول الماتش مهزوزين. بنين خد ثقة علينا شوية. بدأنا نمسك كورة حبة في حبة حبة في حبة. رحنا بكام هجمة. لعيبة ما كانتش مركزين خالص. الكرة دي الكرة اتلعبت لصلاح. صلاح لف ودى بيها مرموش راح انفراد انفراد انفراد. كلنا بنقول شوت. هو عايز يرقص، قامت اتقطعت منه بطريقة غريبة. النهارده مرموش برضه ما كانش موفق قوي. هو كان بيحاول ويخش ويحاول يرقص وكده، بس الكرة دي جات له كان ممكن يخلص بيها كلام كتير. ضاعت. بعدها كرة تاني اتعملت 1-2 بين ابراهيم عادل ومحمد حمدي. محمد حمدي قام لعبها بالعرض، عدت من صلاح. بعد كده لقيت مرموش برضو داخل يشوطها، ضاعت منه برضو. فاحنا رحنا بالهجمتين دول طول الشوط الاول. بعد كده مفيش، وهم ضغطنا. النهارده الماتش انا قلت الفيديو اللي فات كان المفروض نجيب جون اول ربعاية علشان نسهل الماتش علينا. هم قاموا عقدوا الماتش خالص بس الحمد لله كسبنا يعني في الاخر. بس عقدوا الماتش خالص علينا وفاهمني. وطلعنا الشوط الاول 0-0. ومحمد حمدي اتصاب، يعني ان شاء الله نتمنى له السلامه ويخف. يعني هو باين عليه اصابه جامده، لفوله رجله بحاجه وطلع على النقاله. ان شاء الله يعني يكون تكون اصابه بسيطه. نزل مكانه فتوح. وانت الشوط الاول انا مستفدتش منه باي حاجه. ما فيش اي كوره فيه. هي الكورتين دول منهم انفراد مرموش كان المفروض يخلصها. بس النهارده مرموش ما كانش هو، يعني لو كان فورمه كان حطها. نزلنا الشوط التاني. بدأنا شوية نمسك كورة شوية، بدأنا نلعب شوية. بدأنا نطلع لقدام شوية. هما رجعوا برضو عشان يحافظوا. رجعنا احنا وبدأنا نتقدم عليهم شوية. حطينا ضغط عليهم. جت كورة في الدقيقة 53 ملعوبة عرضية من محمد صلاح. حصلت دعبكة في ال18. جت رامي ربيعة بيشوطها تخبط في الحارس، تخبط في المدافع وتخرج بره. دي جون، يعني برضو دي جون مع كرة مرموش. كرة رامي ربيعة دي كان المفروض يخلصها، كان هو في ال18. مفيش اي حد معاه، شاطها خبطت في الجون والمدافع واصلا قدام الخط. يعني مش عارف هي ازاي ضاعت منه، بس هي ضاعت. طبعا التبديلات، خرج طبعا محمد حمدي عشان الاصابه ونزل احمد فتوح. خرج ابراهيم عادل ونزل زيزو. وخرج تريزيجيه ونزل امام عاشور. نزلوا ادوا نشاط شويه قدام. لا، قعدنا نحاول. وجت كره رامي ربيعه دي وقامت ضاعت. طبعا يعني احنا كلنا قلنا احنا القهوه كلها متقلب جون وقامت ضاعت برضو. بعد كده في كورتين، واحده مرموش واحده رامي ربيعه، لو كانوا جم كانوا سهلوا الماتش. ما دخلتش. بعدها على طول جت كرة في الدقيقة 63. عملوا كرة حلوة بتوع بنين، راحت انفراد على الشناوي بس شالها الحمد لله. طلع شالها، اللي هو صف فيها شوية دي وقام. طلع شالها الحمد لله، قفل وشالها. بعدها على طول الدقيقة كام؟ الدقيقة 68. 1-2 بين صلاح وهاني. صلاح هاني يعملها بالعرض كويسة جدا، تعدي كله، تقابل مروان عطية بوم في المرمى. هدف جميل جميل، والهدف الأول لمنتخب مصر. هدف جميل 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 جميل. هاتها من الشبكة، هاتها من ال90. حلوة قوي. احنا أهلاوية، احنا من أول مرة نشوف بيشوط حلو كده. ما شاطهاش بس غير قدام الزمالك في الماتش بتاع السوبر لما حطها ديت. انما الجون ده حلو قوي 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 قوي. محمد هاني لعبها له بالعرض، عدت من كله، هو متابع، حطها ببطن رجله. حلوة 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 حلوة. هو عامل ماتش كويس جدا مروان عطية.
عايش قوي والهدف الاول لمصر. نقفل على كده بقى وحلو قوي ونهدى ونهدي الريتم ونلعب لعبنا. لا ازاي تيجي لك يا باشا الكوره دقيقه 82، رجعنا رجعنا عشان نحافظ ماشي نركز بقى. تيجي لك الكوره الدقيقه 82، الواد الباك اللي عندهم يقوم رافعها تخبط في رجل فتوح، تعكس اتجاهها. الشناوي حاول يرجع عشان يصدها، لحقها طلعها مفيش رقابه، الواد يخش والتعادل الدقيقه 82. اقعد يا عم الاكسترا تايم. طب ليه؟ طب ليه ما انت كنت كسبان والدنيا حلوه، والواد يخش يحطها هدف التعادل. اقعد يا عم اقعد يا عم الاكسترا تايم. طب ليه ما كانت الدنيا حلوه وكسبان واحنا ما نعرفش نكسب بسهوله؟ يعني لازم نوجع قلب الواحد، زوره اتنبح والله زوره اتنبح. يعني ما ينفعش نكسب بسهوله. ليه يا جدعان ليه؟ ما احنا كنا ممكن نخلصها من الاول من كره مرموش وكره اسمه دوت وكره رامي ربيعه، وكنا ممكن نسهل الماتش ونحط. ليه بنعقد الماتش؟ ما علينا. جابوا يا عم هدف التعادل، وجت كوره لصلاح في اخر الماتش خالص، كوره ملعوباله خلاص فاهم يعني، راحت له عند الستة ياردة، لو حطها ببط رجله جول يشوطها اي كلام في ايد الحارس. انا كنت هتجنن يعني. يا صلاح يا صلاح انت بتطلع على النار بره، تيجي معانا مش عارف تلعب ليه؟ والله انا مش فاهم ادائك ده، مش فاهم خالص. الكرة جات له كان ممكن بطن رجله مش عارف الدقيقة 88 ولا 89 ولا في الوقت الإضافي أصلا، لو كان خلصها خلاص خلاص 2-1 يا عم ونصحى. لا ازاي تقوم شوية شوطة عبيطة تخش في ايد الحارس؟ ايه ده؟ ايه ده؟ يعني ده الحارس نفسه قال لك لا جول. وبرضه وتعادلنا ونروحنا اكسترا تايم. رحنا اكسترا تايم الدقيقة 86، الدقيقة 96. الحمد لله ربنا يكرمنا. زيزو يلعب الباص لمين؟ اللهم صل على النبي، الامام عاشور. امام عاشور يبصله تاني، زيزو يبصيها لمروان عطيه، مروان عطيه من نجوم المباراه يعلق كوره لياسر ابراهيم من نجوم المباراه، ياسر ابراهيم يحطها كانه حاططها بايده، حرفيا اكنه حاططها بايده، حطها في الجون الدقيقه 96 والهدف التاني و2-1 لمنتخب مصر. حلو، ما احنا ممكن نكسب اهو، ممكن نكسب من الاول، ليه من عرقب الماتش؟ تفهمش. حلو قوي 2-1. دافعنا، هما قعدوا يضغطونا شويه يضغطونا شويه يضغطونا شويه، والماتش قعد رايح جاي رايح جاي. في الاكسترا تايم قعدوا ضاغطيننا شويه، جات لهم ركنيه تترفع تترد، الهجمه المرتده من منتخب مصر في اخر دقيقه في الشوط التاني الاضافي. اخر دقيقه الكره توصل لزيزو، هدي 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 لغايه لما صلاح قام فتح الاسبرنت حطها له، صلاح يروح انفراز دي ووش رجله انهاء جميل جدا. ايوه يابا كده العب معانا يابا. والهدف التالت و3-1 لمصر، ومصر تتأهل لدور التمانية. ألف مبروك يا جدعان، افرحوا افرحوا، مصر اتأهلت لدور التمانية. هنشوف هنلاعب مين، يا بوركينا يا كوديفوار. برضو امام عاشور نزل شويه الشوط التاني برضو مع زيزو، هو وزيزو ادائهم ما كانش عاجبني خالص. امام عاشور اي كره تجيله زيو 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 يبعت في السما، برضو صلاح حضر له واحده كده هو طيرها في السما. ايه يابا فين شطاتك؟ برضو مفيش خالص، مفيش بقى. وزيزو النهارده برضو كان نازل مكانش احسن حاجه. حمدي فتحي النهارده كان كويس جدا، كان كويس جدا، عامل ماتش كويس. رامي ربيعة النهارده كان كويس، محمد هاني اتحسن جدا يا جدعان وبقى كويس، حرفيا بقى كويس جدا. احمد فتوح نزل لحم شويه معانا كويس. فالحمد لله. احنا ليه بقى بنصعب الماتش؟ يعني ده السؤال، ردوا عليا يا جدعان في الكومنتات تحت. ليه بنصعب الماتش؟ والله بجد ليه بنصعب الماتش؟ ما احنا في، انت يا باشا انت كسبت 3-1 اهو، انت كان في ايدك تخلصها. فاهم انت من الشوط الاول بالكره بتاعت مرموش والكره بتاعت رامي ربيعه والكره بتاعت صلاح فاهمني، والكره بتاعت يعني ايه يا جدعان؟ ما كنا نخلصها من بدري. ليه نعرقب الماتش؟ وليه نروح اكسترا تايم ونبقى قاعدين حاطين ايدينا على قلبنا من بنين انت لسه هتقابل كوتيفوار، لسه هتقابل بوركينا فاسو، ايا مين فيهم هيكسب، لسه قدامك السنغال، لسه قدامك مشوار كبير قوي. عامل لي كده قدام بنين؟ يعني ما تفهمش. بس اهو، يعني الحمد لله وكسبنا. الحمد لله صعدنا للدور الجاي دور التمانية. 3-1 على منتخب بنين. اعمل لكم فقرة جديدة، فقرة تقييمات، هنقيم اللعيبة. أول واحد معانا محمد الشناوي، اديله 5/10. يعني 5/10 ديت على الكرة اللي شالها، وبرضه هو يشارك في حتة الجون اللي دخل فينا. الجون اللي دخل فينا برضه في غلطة منه، لأن في الأول خالص أصلا هو شايلها وحش قوي، جات له قام طفشها أي حاجة، الكرة متردت علينا، العرضية اتعملت. فهو برضه كان شايلها واحد، فاديله 5/10. هاني ياخد 6/10. كويس كويس، عامل ماتش حلو وهو اللي صنع الجون. كويس كويس. بس الواد برضه اللي تاني اللي معاه اللي انا كنت عامل عنه الحلقة اللي فاتت، كان جامد عليه برضه فاهمني، وكان عمال يعدي وكده فهي حلوة 6.
ياسر 9 والله راجل يا ابني ونجم المباراة. يعني الله اكبر عليك دفاعا وهجوما، ويعني الحمد لله حطها حلو قوي بدماغه. وغير الدفاع كرة من هنا يشيلها، كرة من هنا يشيلها، كل الكرات العالية بسم الله ما شاء الله كسبان فيها كويس جدا. رامي ربيعة 5. محمد حمدي من قبل ما يخرج 4 والله كان ممكن ياخد أعلى من كده هوت، بس هو حظه اتصاب. فيعني ربنا يشفيه يا رب، ربنا يشفيه. انا حاسس ان هو كويس بس هو حظه وحش. ان شاء الله ان شاء الله ربنا يشفيه. حمدي فتحي 7 كان كويس جدا. لا والله ممكن 8. حمدي فتحي 8/10 كان كويس جدا جدا. كان بيقطع معاهم وكان بينزل السردباك التالت، كان فارق معاهم. مروان عطية 10/10 ونجم المباراة ده رأيي أنا. 10/10 ونجم المباراة، صانع جون وجايب جون وأداء كويس جدا جدا جدا. في نص الملعب يطلع لك بالكورة، كان عامل ماتش كويس جدا جدا جدا. 10/10 مروان عطية. ابراهيم عادل برضو ما كانش عاجبني قوي النهارده، ما قدمش المطلوب منه قوي يعني، ولا عمل اي حاجه. هو بس الوان طول اللي عمله اللي محمد حمدي لعبها بالعرض وعدت من صلاح ومرموش. هي دي الكرة اللي هو شارك فيها. بقية الماتش ما كانش قوي. 4/10 تريزيجيه ياخد 6/10. كان عمال برضو ايه، يحاول يحنكش يباصي، يفهم يعني، كان بيحاول شوية فياخد 6/10. صلاح 8/10. يعني هو اللي والله العظيم لله صلاح هو الجون اللي جابه في الآخر، انما طول الماتش مش هو صلاح خالص فاهمني. بيضيع مش يعني انا نفسي يلعب فاهمني. يعني نفسي يبقى زي محرز، ونفسي يبقى زي ابراهيم دياز. اتفرجوا عليهم يا جدعان. نفسي يا عم يبقى زي عماد ديالو، يجيب اجوان حلوه كده زي عماد ديالو. نفسي يفوق معايا صلاح يا جدعان. قيمة كبيرة جدا وهيفرق مع المنتخب جدا جدا جدا، وهو فارق بالفعل. والكرة اللي راحت له انفراد خلصها. بس لازم يبقى انشط من كده شوية. يعني مرموش انشط منه. ان تريزيجيه بحس ان هو انشط منه. اللعيبة بتحاول تعافر وتحاول تضغط وكده هو انا مش فاهم. هو واقف، هو بيعمل باصات حلوه وساعات مش بتيجي معاه فاهمني. والاجوان اللي بيجيبها طبيعي تيجي، لان هو ده صلاح. انا عايز اجوان حلوه، عايزك تمتعني في الملعب. اديله 8/10. مرموش 6/10. واتضايقت جدا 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 من الانفراد اللي هو ضيعه ده. ما تضيعش خالص، ما تضيعش خالص من مرموش. احنا كلنا قلنا جون، ما تضيعش خالص. مش عارف ايه ده. وطول الماتش برضه كان بيحاول ويعافر وكده. اديله 6/10. نزل بديل فتوح ياخد 6/10 على رجوعه. يعني هو كويس جدا ان هو رجع، وكان كويس حاضر في الملعب بيباصي مركز. هو الكرة خبطت في رجله، بس يعني الجون اللي جه فينا ده كله سوء حظ، كله على بعضه كده سوء حظ. فيعني ياخد 6/10. زيزو 4/10. هو على الجون بس اللي صنعه ان هو طول الماتش ما فادني يعني، ما فادنيش بحاجة. ما كانش كويس أوي، ما كانش موفق. فيعني 4/10. امام عاشور 3/10. امام عاشور النهارده نازل الكرة يجيله تك يصطاد بيها حمام، تك يصطاد بيها حمام. ما في ايه يابا، اهدى، العب معانا. ده صلاح حضر له كوره على ال 18 دي، راح حطها ببطن رجله على الهدوء هتخش، قام مطوعها خالص. ليه كده فياخد 3/10. دي تقييمات اللاعبين منتخب مصر بعد ماتش بنين. والحمد لله الحمد لله كسبنا وصعدنا لدور الثمانية بالعافية قدام بنين. انا مش عارف ازاي، بس يعني الحمد لله الحمد لله ربنا كرمنا. افرحوا يا جدعان. الحمد لله احنا كده اتأهلنا لدور الثمانية. هنشوف هنقابل مين، يا كوت ديفوار يا بوركينا فاسو لسه هيلعبوا. هنشوف هنقابل مين. ايا كان ان شاء الله المنتخب هيكسب. وكل تحياتي لحسام حسن كويس جدا. هي نيجيريا جابت تاني، ونيجيريا جابت التاني يا جدعان. وكده يعني حسام حسن كويس جدا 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 جدا. يعني يا جدعان بيعمل اللي عليه شويه. يعني عنده حاجه بيقدمها. اللعيبه متحمسه معاه، عايزين يعملوا حاجه. هم النهارده يعني الانفرادات هو مش هينزل يحطها يعني. يا جدعان مش هينزل يحط بتاعت مرموش، مش هينزل يحط الكره اللي جت لصلاح في اخر الدقايق فاهمني. مش هينزل يحط بتاعت رامي ربيعه اللي ضاعت فاهمني. فهو كويس جدا جدا جدا. نخليه ونديله الثقه. والمنتخب كويس معاه. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله هنفرح بالبطولة. ان شاء الله ان شاء الله هنشوف هنقابل مين، يا كوت ديفوار يا بوركينا فاسو. الاتنين جامدين من اول هنا بقى المدعكة. اللعيبة لازم تركز تركز تركز. كسبنا بنين بالعافية مش عارف ازاي، بس خلاص نقفل صفحة وراحت. نركز على الماتشة الجاية ونركز قدام كوت ديفوار وبوركينا فاسو. هنشوف هنكسب مين فيهم. وان شاء الله ان شاء الله اللي هيكسب فيهم هيجي لنا ان شاء الله. يبقى حسام حسن مرتب للماتش كويس ومحضر اللعيبة كويس ويبقى مذاكرهم كويس ان شاء الله. وكده اللي انتهت الحلقة. ولو عجبك الفيديو متنساش اللايك والسبسكرايب، ولو عجبك الفيديو رن الجرس عشان تشوفنا على طول. سلام.